بتعرفي؟ يلا روحي خبري الشرطة إذا بدك من هلا، وأنا رح أفتح لك. خليك بعيد عني، اوعك تتجرأ وتقرب مني. ما بتعرف أنا مين بكون. لا، بعرف كتير منيح مين انتي. كلاواتي؟ معك حق، لك هي كانت سندورة. يعني انت؟ أنا الحلو شاكتي من شبرا. قولي لي يا حقيرة، ليش خطفتي أنتارا؟ أنا كان بدي أخطف سومان مو بنتك، بس قرايبك هذا الذكي شاكتي يلي وراكي غلط وخطف أنتارا بدالها. بصراحة يا مدام كان كتير عجبني، بس أنا مو غلطان بشي يا مدام، هي طلبت مني أخطف البنت. وين إصبعتك؟ ليكا. سد بوزك فيها وحسابك عندي بعدين. قولي وين بنتي؟ اسألي لها الأهبل عنا، قفل عليها باب الحمام وحبسها هنيك. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجاناً وبجودة عالية.